السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. بمناسبة زكاة الفطر ولا اخراج زكاة الفطر، كاين ناس بزاف ما فهموش واش معناتها الصاع. الصاع هو عبارة عن بيدون، كما نقولوا بيدون يتكون من اربع مدود هكا، كما نقولوا حنا حفنه، حفنة باللهجة الجزائرية حفنه، سواء زعما سميد ولا فرينه ولا حمص ولا عدس ولا لوبيا. العلماء تاعنا شغل جربوا هذه التجربه، خرجوا هذاك الميزان المعين. انا مانيش شافي، دوك في هذا الفيديو نحط لكم المقادير ولا الميزان. عندك مثلا كيما نقولوا حنا في الجزائر تخرجها فرينه ولا سميد ولا طعام، واللي عنده يخرجها زبيب كما امر النبي عليه الصلاة والسلام هكذا. وكل واحد خرج عليه هذاك المكيال. مثلا انت حاب تخرج على وليدك طعام، كيما طعام 1800 غرام، تشري له سما paquet طعام تاع كيلو، سما 200 غرام تنويها صدقه، والحق تاع هذاك الصاع 1800 غرام. فهمتوا؟ الصاع فيه 1000، صاع كسكس فيه 1800 غرام، كل واحد خرج عليه صاع. مثلا اذا كنتوا حابين الدار كامل تخرجوها.